طالع بيت الله عم تقصفه؟ يا ويلك من الله. اللي صار يا اخوي، جامع في مدينة سليم، جامع لحفاظ القرآن الكريم، يعني مؤسسة قرآن، عالم عم تدرس قرآن، أطفال عم تدرس. ما هالإرهابية، لا ما بيدعوا العالم إنه إرهابية. لا لا لا، نحن ما لنا إرهابية، نحن ثوار، نحن ثوار، نحن إسلام. جامع بيوت الله بتقصف. انظروا يا عالم، هذا الشيء الصبح كان بخان شيخون أكثر من 100 شهيد بالكيماوي. وصل 110 اليوم، 110 وصل 110 مختلف. الله أكبر. كل هذا العالم. الله أكبر، تكبير، الله أكبر. يا عالم يا ناس، نحن الشعب السوري ما لنا ارهابيين، نحن جماعة خرجنا لنصرة دين الله بس، خرجنا لنصرة المظلوم، والله لا لنا ارهابيين، بس هن الارهابيين الروس واعوانهم الشيعة، بشار واعوانه هن الاكبر ارهابيين. والشبيحه. ارهاب. جامع بيت الله عم تنقصف، جامع فيها مصلين، فيها قراء قرآن، أطفال عم تتعلم قرآن، أطفال عم تتعلم قرآن، ما عم تتعلم على السلاح. هذا ما بجوز من الله. قرآن عم تنقصف، بس بإذن الله دين الله ما رح نتركه. قصفتوا الجامع بنصلي بالشارع، ما عندنا مشكلة، دين الله منصور، دين الله ما بنتركه. الله أكبر. وإذن الله منصورين منصورين منصورين.